السيد الرئيس. شكرا السيد الوزير مرة أخرى. أنا غير، السيد الوزير، هضرتو معنا بواحد الصدر مفتوح، ولابد أن يكون التعقيب كذلك بواحد الطريقة اللي تعودنا معكم. أول حاجة اللي كنسجل دائما فالكلام ديالكم، إن شاء الله، بسم الله، وراه ربي غادي يعاون السيد الوزير. أنا بغيت نهضر معك بشوية دالواقعية، لأن ملي كنهضرو كنهضرو دائما على المسألة ديال الجفاف وكاين المشكل، كاين هذا. أنا غادي نعطيك واحد الأرقام اللي هما ديال الحكومة. هاذ 40 مليار ديال الدرهم اللي ديال الضريبة اللي دخلت، كتهضرو على 14 مليار اللي عطيتو للموظفين، كاين 40 مليار اللي دخلت من جيوب المغاربة في هاذ الوقيتة ديال الأزمة. كاين النسبة ديال المداخيل ديال السياحة ب 93 مليار، كانت قبل 91 مليار، كانت 73 مليار. الفوسفات كان في 16 مليار، اليوم كنهضروا على 43 مليار. المداخيل ديال السيارات من 112 مليار، ربما غادي نوصلوا حتى ل 200 مليار. المسألة الأخرى ديال مغاربة العالم من 93 مليار غادي نوصلوا حتى ل 120 مليار. راه كاين مداخيل السيد الوزير، راه هاد الفلوس راه كاينين، وكتهضروا على أنه الوضعية قبيحة، متفقين، ولكن يجب الترتيب والطريقة ديال تدبير هذه المسألة هذه. وإلا ما تعاوناش مع الموظفين ديالنا كما قلتي راه غادي نوليو هذيك الطبقة المتوسطة غادي تمشي، وهو إلا مشات هذاك هو العمود الفقري ديال الدولة. كنتمنى أنه يكون، أنا كنعرف كاين هذا الإحساس وما غاديش نتزايدوا في المؤسسة، هادشي كاين وما غاديش نتزايدوا فيه. عطيت واحد المسألة اللي هي مهمة، وأنا كنشوف هذه القضية ديال التطبيل ديال الأساتذة الجامعيين، تعطات لهم 3000 درهم، راه ماشي 3000 درهم السيد الوزير، تعطات لهم إلى 1000 درهم على 3 سنين، وحتى في الجريدة الرسمية إلى يومنا هذا راه ما كاين ما نزل، لا 3000 درهم après 3 ans، ماشي دابا، لا خصنا نقولوا المسائل كما هي. الله يجزيك بخير. وهادو راه اساتذة جامعية ماشي ناس عاديين، الا حتى هما نبقاو نستغفلوهم راه قاصحة. لا هو بكل صراحة خصنا نبقاو نقولوا المسائل، لان كنبقاو نعطيو ارقام وراه حنا كنتحاسبوا عليها، وحنا راه ما يمكنناش نبقاو كنتصنتوا وما نجاوبوش على هذه المسائل هذه. هذه مسالة كنتو كتهضروا على السلم اللي ديال 7، راه الناس قبل منكم جابوا السلم من 1 حتى ل 6، باش ما نبقاوش نضربوا عاوتاني الناس اللي سبقونا. خصنا هذا كنتكاملوا بعضياتنا، وهذه المصلحة ديال الوطن ديالنا والسلم الاجتماعي كلنا خصنا نتعاونوا فيه بدون استثناء. وخصنا المسالة الاخرى هي المسالة اللي هضروا عليها الاخوان ديال القانون ديال الضريبة، وكذلك تحسين الدخل ديال الاجور ديال جميع الموظفين. هادو راه مسائل اللي ربما خص فيهم واحد المجهود كبير، ولكن انا ما بغيتكمش تبقاو تحملوا دائما فوق ما هضرنا كورونا الحرب. لا السيد الوزير، انا عطيتك ارقام اللي هما ديال الحكومة وديال المندوبيه السامية. بالتالي السيد الوزير اليوم خص يكون عندنا واحد الجرأة باش اننا نكونوا واضحين في هذه المسائل ديال الدولة الاجتماعية اللي كنهضروا عليها. كاين مجهود دار في الصحة في القضية ديال الميزانية ديال الصحة، متفقين، كاين مجهود كذلك وزارة التعليم، متفقين، وهذا الشيء لا ينكره احد، ولكن هذا راه ماشي كنتمناو على الناس. راه قلت لك ها المداخيل، راه غير الضريبة 17% تزاد، 17% في الميزانية ديال الدولة. هذا الشيء اللي وصلنا الله اعلم شنو، هذا الشيء راه كله جاي من الجيوب ديال المغاربة. حاجة اخرى السيد الوزير اللي بغيت نطرح معاك الله يجزيك بخير، هي هاد الموظفين اللي خارج هاد المراكز ديال الرباط وديال هذا. شكرا، خصكم تاخذوهم بعين الاعتبار، لان هذوك راه عاوتاني c'est un autre défi. انتهى الوقت. شكرا السيد الرئيس، واخا ما تكون سامح شوية السيد الرئيس. راه مرون عطيتك السيد الرئيس. لا عطيتك السيد الرئيس. شكرا. إذن الكلمة الموالية لفريق.